هذه في خاطر الجمهور اللي تيتابع في الشاشه. والله حتى حشومه عليك، والله حتى حشومه عليك. ناري يا مازال العصير. واش هاد الحالة؟ والله حتى حشومه عليك يا سعيد. الجمهور تيتابع. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ في البداية سنة سعيدة مليئة بالافراح والمسرات، ونتمنى انكم تحققوا كل ما تمنيتوا. ما تنساوناش من لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد وتعليقات بطبيعة الحال المحفزه اللي كتزيد تشجعنا نزيدو القدام. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيما شفتوني غادا مع راجلي زماني، جا من السفر وغادا انا وياه لل centre-ville، غاديين باش نفرحوا الوليدات. اليوم جامعه راس السنة الميلادية، الله يدخلها على جميع المسلمين وبالصحه والعافية وطول العمر. حنا راه ما كنحتفلوش بديك الشجرة والكريستماس وداك الشيء، ولكن حنايا كنفرحوا الوليدات، هذا ما كان. وانتم معنا في هذا المحل، محل ديال الحلويات والكيكات و les tartes وهذا كلشي ما شاء الله غزال. حنا هنا البنات محتفله انا ومرات خويا ووليداتها واختي كذلك، اجتمعنا وفرحنا الوليدات ونشطنا، وما كاين ما احسن من التجمع العائلي. ضحكنا ونشطنا وداروا فيا مقالب، اش غنقول لكم، ها نتوما غادا تشوفوا ما طرا فيا في هذا النهار هذا. المهم كلشي صراحة داز غزال وكلشي ضحكنا ونشطنا، والله الا الضحكة كتسوى الدنيا وما فيها، غير اللحظة اللي ضحكتي فيها هي الدنيا وما فيها. ديك الكيكه اللي شفتم باديها هي الكيكه اللي انا كنت درتها، غير مازال ما كتبش انني نحطها، قطعت فيها هنايا وليداتي ومرات خويا اختي بنتي ولدي، المهم كلهم هنايا. هاد الصغيور ساعدوا الله كيقول لكم like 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 like. هكا ضحكنا ونشطنا وحنا بدينا في كنفرحهم، بديت نقطع ليهم في الكيكه الاولى. المهم اش غنقول لكم، والله حتى الوليدات ضحكوا. ونشطوا ما شاء الله، يعني كلا وضحكنا وتجمعنا الحمد لله. وليداتي فرحانين بالرجوع ديال الاب ديالهم معنا هنايا، غادي يستقر معنا الحمد لله. حتى انا محتاجاه يعاوني في الوليدات، ولاو كيكبروا ولاو كيوعاروا. المهم الحمد لله، والله الا اللهم لك الحمد، كلشي مزيان. بغيت نشارك معكم خوتي هاد اللحظه، كانت لحظة زوينة تجمعنا فيها. حنا ما كنحتفلوش براس السنة كما كنقول لكم، ولكن فرحه فقط للاطفال والدراري وداك التجمع العائلي، لحظة كنتجمعوا فيها ما كاين ما احسن منها. هكا وهانتوما غادي نكمل لكم الفيديو، غنخليكم تكملوه. اختي اللي دارتها. لا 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 عمر صليب. حنا درناها. هنايا البنات كانت فهمت اختي مع راجلي انه باش اش غنقول لكم يلطخ لي وجهي كاملة بالكيكه. المهم انا ما فراسي والو، مشيت نقطع ليهم الكيكه الثانية، و هانتوما غادا تشوفوا المقطع كيفاش تم. لا اله الا الله. عطينا الكيكه الثانية. بسم الله. ها هي، عرفتوا مع هاد الشوكولات جنب قاسح. بسم الله، توكلنا على الله. وهادي راه ما عرفت كي غندير نقطعها لكم، عرفتي هاد الوريضات وهذا كي غندير. non غادي ندير لها هكا. هادي في خاطر الجمهور اللي تيتابعها في الشاشة. والله حتى حشومه عليك، والله حتى حشومه عليك. كيبداو شنيت ناري يا مازال العصير. واش هاد الحالة؟ والله حتى حشومه عليك يا سعيد. ياك الجمهور تيتابعك. برافو. كاينه. like like. ودا كيعرفوا غير ال like هادو، ما كيعرفوش على راه. لا لا لا. نصر الدين 7 1 2 3 arobase، ما تنساوش. j'aime. والله حتى حشومه. شنو المشكل؟ راه في ودني. ورا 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 ودنيك كاينه كيكة. فوق هذه الشوكولاطه. كنشوف واش تمسح، حيد عليا. انا راسي خليك البلاصة. يلا لا باقي ماماك. هاك انت، ما تخافش، ما نردهالكش دابا. الا بقات فيك يا زماني ها وجهي ها وجهك، عقل عليها. نوريك انا الدهليه كلشي في وجهي. انا ليك. هاك احسن اختي، هاك. يعطيك الصحة. ميرسي. شكون الاخر اللي باقي؟ الجمهور ديالك نفرجهم فيك. ياك جيتي المقالب. واخا هادشي نهارك الاول، هذا النهار الاول اللي وصلتي فيه.